السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد دوازاتاي اللي غزال بزاف واقتصادي، والشكل ديالها تيجي رائع بزاف. مرحبا بكم، شكرا لكم بزاف على الفيديو السابق، عجبكم تنشكركم وفرحتونا بالتعاليق ديالكم، الله يجازيكم بالخير. وشكرا شكرا بزاف، بارك الله فيكم على كل شيء. شكرا، تنتمنى الناس اللي يلا طلعت عندهم القناة مرحبا بكم والف مرحبا بكم، وتنتمنى تدخلوا عندنا وديروا abonner و like، الله يعطيكم الخير وشكرا لكم بزاف، الله يجازيكم بالخير. بسم الله على بركة الله، ما نطولش عليكم. بسم الله على بركة الله. عندي البنات كيف تتشوفوا غادي نجيب طحانه، عندي واحد شوية، واحد المعلقة ديال اللوز. انا درت اللوز الصراحة، كان عندي اللوز درت معلقه ديال اللوز. اما تقدروا ديروا معلقه ديال كاوكاو، معلقه ديال زنجلان. الزنجلان الا كانتو زنجلان سخنوه بلا ما تطحنوه صافي. عندي كاس لاروب ديال الزيت، كاس لاروب ديال السكر، انا البنات طحنته مع اللوز. عندي sachet ديال ال vanille، معلقه ديال النشا ولا معلقه سميتها la crème pâtissière. البنات اختيارية ديك، تقدروا ديروها تقدروا ما ديروهاش. sachet ديال ال vanille، حيت البنات ما لقيتش عندي، ما لقيتش الليمون، تقدروا ديروا البنات قشرة الليمون راه تيجي رائع بزاف صافي. وخماره ديال الحلوة صافي، اقتصادية وغزاله، وكلشي عندنا في الدار، كلشي غادي نوضو نصايبوها، زعما ماشي ما غادي نحتاجو حتى شي حاجة صافي. عندي زلافه ديال ال force، دخلت البنات زلافه ديال ال force في العجينة. تتقدر بعض المرات تدخل زلافه، تتقدر ما تدخل زلافه، على حساب الطحين صافي. اقتصادية وزوينه بزاف وتتجي لذيذة، وتنتمنىكم ان شاء الله تجربوها. ومرحبا بكم وشكرا بزاف، وتنتمنى تفرجوا لي فيديوهات وتفرجوا لي فيديو كامل، الله يعطيكم الخير على المساعدة وشكرا بزاف صافي. كيف تشوفوا انا درت ليها هذا الشكل، تقدروا نتوما ديروا الشكل اللي بغيتو هكا البنات، ونديروها غير صغيرة حيتاش فيها الخميره تتزيد تنفخ معنا وتتولي كبر من هكا. نتوما كيف تشوفوا راني صايبتهم صغيورين. المهم على هكا بغيتو تصايبوها هكا صايبوها هكا، بغيتو ديروا الشكل اللي بغيتو، شكل غريبة، الشكل اللي بغيتو، ولا ديروها بشي طابع، لكم عفوا لكم الاختيار، ديروا اللي بغيتو. انا شوفوا البنات كيفاش ستفتها على الطريقة كيف تتشوفوا صافي. وغادي نزيدوا الكوك البنات، هادي رائعة بزاف، هاد الفكرة رائعة بزاف وتتجي غزاله، وتنتمنىكم ان شاء الله من الى جربتوها غادي تعرفوني علاش تنهضر صافي. جبت عندي شوية ديال الكوك، واحد الكاس هكاك ديال الكوك، زدت عليه sachet ديال الشوكولاط كيف تتشوفوا صافي. تنحركو مزيان تتولي على هذا الشكل صافي. غادي نخرجوا الحلوة ديالتنا من الفران. نتوما شوفوا البنات كيفاش تجي، تجي غزاله تجي زوينة بزاف صافي. البنات اما عندنا العسل يا اما ال confiture. انا بصراحة ما كانش عندي العسل وما كانش عندي ال confiture، وصايبت هاد بحال الشكل ديال العسل. صافي. درت غير واحد شوية ديال السنيده، زدت عليه واحد شوية الماء، خليته تداب مزيان ولا بحال الشكل ديال ال sirop، درت واحد الطريف ديال الحامض وصافي وخدمت به. المهم انا تنخدم باش ما كان مثلا زعما داكشي تيكون عندي في الدار تنخدم به، ماشي زعما تنكلف راسي على شي حاجة. صافي. نتوما لكم البنات تقدروا تجيبوا ال confiture وديروه وراه تجي زوينة بزاف. صافي. ولا تيكون عندي ال confiture ديال الليمون، بصراحة تندير ال confiture ديال الليمون، تندير فيها القشور ديال الليمون، راه تجي غزاله بزاف. وتا دابا راه جات غزاله بزاف وجات رائعة. زعما ان شاء الله تجربوها وتعرفوني علاش تنهضر، راه تجي البنات لذيذة صافي. على الطريقة كيف تتشوفوا تنغمسوا في هكا في ال confiture ولا في العسل ولا اللي بغيتو. المهم على هذا الشكل باش يلصق لينا الكوك والشوكولا. صافي. تتجي البنات غزاله بزاف. دابا البنات ستفتها بحال هكا على هذا الشكل كيف تتشوفوا، شوف الشكل ديالها كيفاش يجي، تتجي غزاله صافي. ذوبت واحد شوية الشوكولاط صافي، درت خطوط عشوائية على الطريقة كيف تتشوفوا، تا هو عطا واحد الاضافة زوينة بزاف على هذا الشكل صافي. شي وحدين اخرين ما زينتهمش بصراحة بهذا الشوكولا، وهذا درت عليهم هكا الشوكولا من الفوق خطوط. ولكن البنات تجي غزاله بالكوكو الشوكولا، تجي شي حاجة زوينة صافي. على الطريقة كيف تتشوفوا، سهلة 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 بزاف. ولذيذه وتتجي غزاله. تنتمناكم تجربوها، ومرحبا بكم في شهيوات فتيحه الفرسيه. اللي باقي ما اشتركش معنا مرحبا بكم معنا، وتنتمنى تدخلوا عندنا وديروا لنا abonner و like، الله يعطيكم الخير. صافي، هذه هي الحلوة اللي كانت عندنا اليوم. انا البنات ستفتها على هذا الشكل كيف تتشوفوا، تقدروا ديروها في الكويغطات، عاوتاني غيبان لكم شكل اخر واعر بزاف. صافي، انا صايبت واحد شوية القهوة في الصراحة في العشيه. صافي، هذه اللي ما فيهاش الشوكولا، شوفوا كيفاش تجي. المهم لكم الاختيار باش ما بغيتو تصايبوها، ولكن انا تنصحكم ديروها بالشوكولاطو الكوك، تجي غزاله بزاف. ومرحبا بكم في شهيوات فتيحه الفرسيه، مرحبا بالناس اللي دخلوا عندنا جداد، والف مرحبا بكم، وشكرا لكم بزاف على المساعدة، على كل شيء. شوفوا البنات كيفاش يجي الشكل ديالها، تجي رائعة رائعة رائعه. المذاق ديالها تيجي غزال وهي تجي رائعة بزاف. ومرحبا بكم والف مرحبا. شوفوا كيفاش تجي هشيشه وواعره واعرة. شكرا على التفاعل ديالكم مع القناة، وتنشكركم بزاف، وشكرا شكرا شكرا لله وشكرا لكم، والحمد لله على كل شيء. ومرحبا بكم وبسلام عليكم في فيديو اخر ان شاء الله. وتنتمنى حتى هذا الفيديو يعجبكم كيف عجبكم.